السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي أعزائي أحبائي محبي قناة فتي حسن وفتي حسن تيوف. صباح مبروك ونهار مبروك وجمعة مباركة إن شاء الله تدخل علينا وعليكم بالرزق والهنا والصحة. نشوفوا نرجعوا للكينتي ديال البارح اللي قلنا لكم بانه غادي يكون ملوث، وفعلا كان ملوث، وقلنا لكم غيكون طوكار في الراس، فعلا كان طوكار في الراس. كان عندنا تخوف باش نحطو طوكار في الراس، مي من بعد البحث والقرايه مزيان والتعمق في الكورسه استطعنا اننا نجبدو له طوكار ونحطوه نيت في الراس كما هو. كان داك السايز دوزيام ما جاش صدق الأونز دوزيام سيتادير 7-11 كيف ما جات. كنا حطينا الويت في بلاصتو كاتريام. كانت عندنا في لاسيربريز ديالنا الكاطورز، داك لو 10 كان ان غرو رابور. اوروزمون مالوروزمون داك 13 جانا السيزيام، يعني كان غادي يكون كلشي وهذا كون جا سانكيام. مي الحمد لله انا كنت ناشط البارح وفرحان، لان كاينين الناس ديالنا اللي استفدوا، جوج ديال الاخوان استفدوا من ديزوردرات. كاين ناس اللي استفدوا من لي بونيسكات، كاين ناس الاخت. كنشكرك بعدا اختي على المدح ديالك بالصحه والراحه، الاوردر ديال التيرسي والبونيسات ساهل كل خير. وكنشكر كذلك الاخوان اللي كيديروا لنا لي كومونتير وكيشجعونا، وكنشكر كذلك جميع المشاركين اللي معنا، وكذلك الناس اللي ضافوا لنا جداد في القناة. على اي انا قلت لكم البارح كنت يعني مرتاح وناشط، وهذه كتسمى كتجني ثمره ديال الجهد اللي كدير. وانا الا نشطتو نتوما راه حتى انا نشط، وهذا من فضل الله. بون ندوزو اللوجيسيال ديالنا البارح عطانا جوج ديال لي نيميرو، عطانا 11 و 8، سيتادير عطانا دو شوفو. نرجعو للكورسة ديالنا ديال اليوم ابو 24/1/2020 3800 تعنقيز ليهي. هاد الكورسة هادي تا هي متستهنوش بها الخوت، تقدر تعاود السيناريو ديال البارح، لان كتعرفوا دابا التنقاز وصا ديبون على لو تيران، وصا ديبون على الخيل. هذا كيبغي السوبل، هذا كيبغي البون، هذا كيبغي البون السوبل، هذا كيبغي الليجي، هذا كيبغي اللور، هذا كيبغي الكولون، هذا واش فهمتي. والتيران ديال اليوم غيكون بين وبين. وكاينين دي كليون سيريو ديال بون. ندوزو لاناليز ديالنا ديال لي برونوستيك. بالنسبه لاكان كان نرشح داك لو نيميرو 12 ستان شوفال ديال بو ومزيان، وكنتمنى انه يكون في لاكان. كندوزو لو نيميرو 9 تا هو عاود مزيان وعزيز عليه بو، وديما كيجي في بو. نتمنى انه ما يخذلناش ويكون عندنا بارمي لي 3. غادي نمشيو للشيباني اللي هو 5. هاد العود هذا عنده تقريبا 11 سنة، ولكن كتبقى دائما لا فورم ديالو ولا بتيتي لهاد المسافة والتيران ولهذا مزيانة، وديما كيدير بلاصتو في هاد لو تيران هذا. نتمنى انه تا هو
يكون بارمي لي تروا او موان بارمي لي سانك. غادي ندوزو لي نوميرو 8. هاد الويت راه عود مزيان تا هويا وعندو لابتيتيد، نتمناو انه يكون في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمنى غيكون في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انه يكون بارمي لي سانك. غادي نمشيو لو نيميرو 13. سي ان براف شوفال، ولد بو. الجوكي ديالو لونترينور ديالو دائما كيتفوق في بو، دافيد كوتين. الجوكي ديالو مزيان، نتمناو انه يكون بارمي لي 3 او لي 4 بروميي. غندوزو لو نيميرو 3. لو نيميرو 3 عود زوين، عندو شويه ديال الثقل، بيناليزي، مي نتمناو انه يتحدى هاد الاعاقه كامله ويكون بارمي لي 5. عندنا لو نيميرو 6. هاد لو نيميرو 6 هذا ستان براف شوفال مزيان، لونترينور راه معروف، شيلي تا هو عزيز عليه هاد التيران هذا. هو نيميرو 13. هاد 13 و 6 يعني راه بحال بغيت تقول هما ولاد التيران. كنتمنى انهم يكونوا مع بعضياتهم في لاريفي. عندنا لو نيميرو 2 ديال سرور، هو الطروا كوري. المره الاخرى كان اريطا لاسباب يعني مولا بيدو ما عرفش كيفاش. نتمنوا انه يتحدى هذاك الشيء اللي كان وقع له لوطر فوا ويكون في لاريفي وطوي كيرحلو ومزيان. نتمنوا انه يكون بارمي لي 5. بون غادي نرجعوا لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون هي 12 9 5 8 13 3 6 اي 2 و جوج. ندوزو لا سيربريز ديالنا اللي غادا تكون هي 4 و 7. اتونسيون داك الكات رغم انه بيناليزي ب4 كيلو وعاد جا اون هو الطابلو، يعني سيتادير عاد عندو شي شويه اخر ديال الثقل زايد، ولا فالور ديالو زادت طلعت ب 4 كيلو. هو عود زوين وعندو لابتيتيد. المشكل اللي عنده انا كنقول لكم هو داك الثقل اللي تزاد ولا فالور اللي تزادتو. نتمنوا انه تا هو يتحدى هاد الاعاقه هادي راه اعاقه بالنسبه للعود، انه يتحداها ويكون بارمي لي 5. علاش لا؟ ممكن يكون بارمي لي 5. كاين هذاك لو 7 عود زوين ريغولي، مي اول كينتي ديالو ما عرفناش كيفاش غادي يتصرف فيه. الاخوان اللي غيديروا الاكس ولا يديروا اون باز ممكن يلوحوه اللور ويجروا به. عندنا ان غرو رابور اليوم اللي يقدر يكون في الكورسة، يقدر يكون 5 ولا 6 ولا المهم عندنا فيه لو دوز ان غرو رابور غادي يكون يقدر يعاود لنا داك الديس. هذاك الديس بالنسبة هو ديليسي، مي عندنا الشك هذا شك يقدر يكون 5 6. علاش لا؟ وي كما كنقولوا حنايا يبروي لي كارت، يقدر يدير ان غرو رابور. علاش لا؟ المهم هذا كيبقى احتمال. الناس اللي كتغامر وعندها يعني شويه البقشيش ممكن ترش به. نمشيو الاخوان ديالي سميتو ديالنا لو بتي لوجيسيال ديالنا. عاطينا اليوم كالعاده 4 ديال لي نيميرو 9 3 4 2 9 3 4 2.
ها الربعة اللي هدرنا عليها هو حاطو هوايا، نتمناو علاش لا يتحدى كما كنقولوا الإعاقة ويكون في لاريفي. خوتي ما تبخلوش علينا بلي لايك، الله يجازيكم بخير لي لايك. وكنشكر الاخ بلال على الدعم ديالو، اللي البارح جبد الاسم ديالنا والقناه ديالنا في اللايف ديالو، رغم اننا ما حضرناش اللايف ديالو، ما توصلناش بسميتو نيتو، كان عندنا شي شويه الشغل. شفنا الفيديو ديالو من بعد، وكنشكروه على الدعم ديالو وعلى الثقة ديالو في فاتح حسن، وكنشكرو على الكلام الجميل اللي قال. وتبارك الله عليك السي بلال تير بوم. كما كنتقدم بالشكر كاع الاخوان اللي كيخليو لنا لي كومونتير وكيشجعونا، وكنشكر كذلك كاع لي زابوني ديالنا، وكنشكر الناس اللي تزادوا، لي زابوني اللي تزادوا عندنا جدادين، وحنا بكم، حنا كاينين دابا وغادي نكونوا ان شاء الله. وكنتمنى اننا نوصلوا العدد باش نديروا دي لايف اللي غادي يكونوا ان شاء الله في المستوى، وغادي تشوفوا دي لايف على كانكم كتشوفوا دي لايف ديال قنوات خارجيه ان شاء الله. هذا ما كنتمناو. وتبارك الله عليكم وساعتكم سعيده، والله يوفق الجميع، وجمعه مباركه، والله يجيبها سمينه. والسلام عليكم ورحمه الله.